الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. بلى يا الله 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 Allah
نعم المولى ونعم النصير لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.